السلام عليكم الزولان مثل ما كل الحباب نينو. اليوم جيتكم بالجزء الاول من فيديو مهرجان الجزائر العاصمة للرياضات اللي كنت شاركت فيه. كما راكم تشوفوا هنا رحنا انطلقنا صباح ربي، كما راكم تشوفوا هنا لحقنا La Sablette، صاي حطينا صوالحنا، وهنا وريت لكم ال outfit تاع اول يوم مهرجان الجزائر العاصمة للرياضات. لبستو sportif على خاطر في خاطر المنتخب الوطني الجزائري. معليش وحتى ولا خسر مع المنتخب الارجنتيني، بصح معليش نزيدو نشجعوه مع المباراة الجاية مع الاردن. كما راكم تقولوا لي رايكم الى عجبكم ولا لا. هنا كنت نوري لكم في الاجواء اللي كانت فما، يعني الاجواء تاع التحضيرات كيف كانوا يبانوا. كنت نوري لكم البلاصة يعني من بعد وين كانوا يوجدوا صوالح من بعد. وثم الناس بدات تتعمر الحالة فما. من بعد هنا ماما حطت لنا الغداء، درنا كنت حنقول لكم سفيطي، درنا طوماطيش وبطاطا الحميص، ودرتنا ماما السلطة الاسطورية مع هذا ال thon. وكان تشوفوا اول مرة نذوقوا هذا ال thon تاع la marque عافية، نشوفوا غير في الزيت، ذقتو شوفوا من فتت بنين هايل، والله العظيم هو اشهار، يعني vraiment بزاف بنين. جربوه وقولوا لي رايكم، اللي جربوه يقول لي في التعليقات. وفي الوقت اللي كنا نتغداو فيه شفنا هاد les parachutes، ما على باليش exactement الى راهم الامن ولا اللي صوروا، ما على باليش exact. المهم صورتها لكم، ما فوتش لقطة عليكم، كل حاجة نصورها لكم. تغدينا الحمد لله، هنا جبدنا ال dessert، باه ناكل ال dessert. جبت هاد la cerise لقيتها على شكل قلب. شوفوا واش قلت لكم، انا ما نهضرش هنا. يا عمري قلب لكم. ربي يدوم نعمته علينا وعليكم وشهيدكم في الجنة والحمد لله. من بعد فتنا عند ارديس، كما راكم تشوفوا رحنا نحوسوا على ال chargeur portable، ماشي chargeur عادي يعني، من بعد نشاركه لكم في المنشورات. فتنا حوسنا كامل وما لقيتش la marque اللي كنت حبتها، معليش. من بعد فتنا عند ال cosmétique اللي فما، رحنا نشري بعض الصوالح شرينا. ماما شرت واحد البروم واحد الريحة يقتلوا، قلت لها ماما انا ما عادش نصورهم ونوريهم، قالت لي لا لا ما نخليهمش يشوفوهم العديان ويدوهم مني. معليش كل مرة نديها ونوري لكم. هنايا جا وقت القهوة، رحنا نشوفو واش ناكلو. قعدنا خيرنا طابلة، انا ديت trempe-l'œil انا مروه كيف كيف تاع مانغو بزاف بنينه، اما يوسف دا الكيك تاع الشوكولا، وماما دات تشيز كيك تاع noix de coco. حقيقة كاع بنان ما شاء الله، واكيد jus goûter. هنايا فتنا عند البحر، كانت سخانه بزاف، فروحنا يضربنا هذاك النسم هذاك الهواء تاع البحر. كنت نوريكم هنايا في الاجواء تاع البحر كيفاه الناس بداو يروحوا بداو يصيفوا. ان شاء الله كش مرة نروحوا ونصور لكم باينة. حقيقة انا النهار الاول ما خدمتش parce que البرنامج كان trop chargé، وثاني جاونا ضياف بزاف كيما مدراء شركات ومؤسسات، وثاني منشطين تاع تلفزيون كيما محسن لا تعرفوه، وثاني جاو رؤساء جمعيات وصحفيين من مختلف القنوات التلفزيونية اللي رايحين تشوفوهم في الجزء الثاني من هذا الفيديو. وذكا نخليكم مع بعض الأجواء اللي كانت في المهرجان النهار الأول، كما الطنبولة والتكريمات، وثاني الحفلة تاع مستر براوني مع المهرج لولو وحديدوان الصغير. فرجة ممتعة. تلقى مني أصفر أزرق بالأحمر في المسيان. يا أطفال وش رايكم لو كان تغنوا معايا؟ هاني ها يغني معايا إن شاء الله يربح هذا. غنوا معايا. بيضاء الضياء زيدوني كامل تسنين زيدوني نبوس أدينا. وتعرف تفتح شحال ليا ولا تعرفش؟ يلا خلينا الموسيقى، يلا هيا يلا يلا يلا. برافو، الف الف مبروك، رانا فرحانين بزاف وان شاء الله نجوا نزوركم في بوسعاده، ترحبوا بينا، نجوا في بوسعاده ترحبوا بينا. ان شاء الله ترحبوا بيا خاطر انا لا لا، حنا نجوا، حنا رحبنا بك، حنا كي نجوا لبوسعاده est-ce que ترحب بينا ولا لا لا؟ مرحبا بكم. واش ديروا عشاء؟ زفيطي. حي حار. حار. ما تذبحوناش خروف ولا؟ نذبحوا لكم بقرة. بكره الصبر تقايم معروض البوسعاده. مبروك عليك وليدي، يعطيك الصحه. هاي كمل، هيا هيا هيا. اعطونا تحيه كبيره للحجه اللي راهي معنا هنا، درت لنا ambiance كبيره، اعطونا تحيه كبيره. واستنوني في الجزء الثاني الحماسي الشيق والممتع اللي شاركتكم فيه. تعرفت على شخصيات بارزة ومعروفة، وثاني كرموني فيه الرابطة على مشاركتي في هذا المهرجان. وحبيت نقول لكم بلي الفيديو تاع الجزء الثاني راه واجد، واللي راه متحمس ليه غير كثر لي les commentaires، ونقول لكم سلام.